السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا ديال انبوكسين جديد ديال واحد الحاجه اللي جاتني اجي نكتشفوها جميع شنو هي. دونك هذا الكولي هذا جاني من الميريكان ديريكتومون حتى لهنا، باسكو هذه الحاجه هذه انا عارفه شنو هي ولكن نكتشفوها معايا كاملين. دونك يلا وصلتني اليوم وبغيت ندير لكم ليها انبوكسين باش تشوفوها معايا. دونك الفاكتور غتكون هنايا، لا فاكتور ديال المسائل كاينه وصلونا في واحد الطرف واجد الحمد لله. المونطون ديال هاد لا فاكتور هو 127.24 دولار بلا ما نحسبو ترونسبور اللي تقديتها من عند يوباي شركه كتليفري للمغرب، كتقطع عندها لافير، هي كتمشي كتكلف كتشري لك البياسه، كتعطيك الثمن ديالها، كتشري لك البياسه، كتوصل عندها هي وهي كتكلف بانها تصيفطها لك، كتخلص عليها الديوانه وتخلص عليها الترونسبور. دونك انت كتخلص عليها الديوانه والترونسبور، يعني ملي كتدخل البلاد مخلصه الديوانه مخلص كلشي. دونك هذا هي نحيها ورقه اخرى. دونك طيران فوالا enermax tr4 واتر كولين كيت خاص بالAMD tr4 tr4. يلا دابا غادي نخدمو هذا البيسي هذا داك السي بي يو هذا tr4 خاصو ضروري هذا باش يخدم ترونكيل، لانه داير لي انا حاليا غير كورسير، وكورسير ما كيكوفريش السي بي يو، لان السي بي يو ديال tr4 كيكونوا كبار بالدغله، يعني باش تكوفري كله خاصك ليه شي حاجه لي سبيسيال ديالو. فوالا دونك كيجينا معاه الكتالوج، فرفره ستوندار، دونك البرونشمون ديالو avec الفيكساسيون ديالو ou la pâte thermique intégrée. Donc ce qui concerne هذا هو الكيت. دونك نحلو بعدا نحلو هادي عاد شويه. دونك شنو كيجي مع هذا؟ اكستاندر هذا ديال الضوء سبيد، هذا سبيسيال هاد الكابل هذا، واحد خاص بام اس اي واحد خاص بجيجا بايت. اوت شوز باش تبلونشي ديريكتومون مع الساطا. فوالا الكوموند ديالو باش كتكوموندي. دونك باش كتكوموندي فيه يعني تزيد في لا فيتاس، تنقص من لا فيتاس، تبدل الكولور ديال لي فان. بيان سور لا بات تيرميك، وبيان سور كيعجي معاه حتى لي فيس ديالو. فوالا وان كابل بور ريليي لي فان، لي دو فان بواحد مع المادر بورد. لو كيت باش داير، واو نايس ديزاين هيوج. ويلي شفتو علاش قلت لكم كيجي مع tr4 قداش. دونك ار جي بي، هاد البلاصه هادي كلها ار جي بي كتشعل بالضوء بيان سور، والرادياتور ديالو سبيسيال enermax شي حاجه طوب. وهذا راه 240 جبت 240 لانه ما لقيتش الاخر، ما لقيتوش ديال tr4، لقيت tr4 فيه غير 240 الاخر يعني با ديسبونيبل. دونك باش نسير بيه جبت هذا، وهذا راه غادي غرض غيبرد مزيان. دونك لي فان غادي نشوفهم دابا. دونك لي فان ماشي ار جي بي، هذا هو اللي كيعاني بزاف، مي انا ما غنستعملهمش اصلا، يعني هادو ما غنستعملهمش اصلا. انا عندي لي فان ديالي ار جي بي اللي غادي نستعمل عندي ديجا. دونك هذا هو كان معكم الامادوكس في هذا الانبوكسين خفيف ظريف.
ان شاء الله غادي نوريكم من بعد. خليكم معايا ما تزابيوش، غادي نوريكم من بعد. البيسي خدام فيه الكيت ديالنا، خليكم معايا.